حبيت نسقسيك انت واش جابك مع هاد المهابل؟ انتوما اللي درتوني، انا ما خيرتش. تسمى لو كان جات تخير ما تدورش معاهم. لا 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 لا، خسارة عليك، ثقافة كاملة معنا. وش علاش جيت للاغواط؟ بان لي على حساب اسمه سعد دحلب من الاغواط ومن هذا. فقط. سعد دحلب الاسم من الاغواط. شوية. با با با، ça fait plaisir. سلكت لها جابر. رايتك مسيرك مع l'équipe هادو sinon تهردت. اسمع نطيح. رشيد. كاين حق ال changement نتبادل انا ورشيد. علاه؟ صاحبي وخويا وخايف ثم تتخوف بزاف. لا لا ريحتم. براسك. علاش جيت لتيارت؟ يعني شوف جيت لتيارت، هي ما كذبتش عليك، انا مع الاول رحت للبليده. ومن بعد كي شفت جلال من تما. دزيتني على راسي. واحد فينا ماشي كاع يا. يضحي واحد. دزيتني على راسي تسمى. شكون راك حاب يطيح، انت ولا رشيد؟ انت ولا جلال؟ اكيد هو اللي يحب نفسه يطيح هو وانا اللي هنا. شكون اللي حاب يطيح جلال؟ سبيقه عيطوا. حاب يطيح جلال يصفق. يا هاكم. كاع حابين يستشفاو فيك. هيا روح عطيني نحسب، عطيني نحسب، ما تخافش ما تخافش مازال. 150 مليون سنتيم على تيار، 150 مليون سنتيم على تيار. دايما ربي في ملكه، على بالي على بالي. 150 هاك هذا رشيد. الله اكبر. 180 مليون سنتيم. انا حساب لي طاح على بليده. 180 سنتيم على بليده. 170 automatiquement 170 مليون سنتيم على الغواط. مالا قلت لي جابر 170 مليون سنتيم على الغواط. Parce que اسمه يشبه الغواط. لا لا ماشي اسمه، بان لي اسمه من بان لك اسمه. حطوا له تصفيقه يا خويا. ما نعرف. جابر انت d'origine منين؟ سكيكدا. سكيكدا. او با با با، عطوني تصفيقه عطوني تصفيقه عطوني تصفيقه. Le casting كان غلط اليوم، قولوا لي لا. Il fallait ديروا جابر مع سليم الشاوي. سليم الشاوي تانيك من سكيكدا. عطوني تصفيقه. انت قلت لي انت دير les films long métrage. مسرح. مسرح. وين؟ في سكيكدا. في سكيكدا الله يبارك. زيد. ومن بعد رحت سينما long métrage. خدمت long métrage و un court métrage. وشنو هو الفيلم تاع long métrage؟ مازال ما خرج. زيغود يوسف. زيغود يوسف. با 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 با, با. ما شاء الله يا خو، نتمناو لك حظ موفق. Bien sûr الغواط 170 مليون سنتيم عرفتها وبارك الله فيك. جلال رشيد وش دور روحكم تطيحوا parce que الجواب الصحيح عباكم شنو هو؟ الغواط. جلال كيما راك؟ قول لي. راح الغالي راح، هيا راح راح الغالي راح. نحي الدراهم. نغني. راح الغالي راح راح ودا دراهمو معاه. راح الغالي راح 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 الغالي. الحاجة اللي عندي دوكا، عندي خبر ككل مرة نقولها بزاف شباب، كيما عندي خبر بزاف عيان، يا 180 مليون يا 150 مليون راح نخسروها. بصح راح نروحوا للسؤال الثاني. قضي الأمر. يا رشيد يا جلال، راهم في البحر الابيض المتوسط تاع كاش ولا splash. هبط راسك جلال، هبط مليح. راح الغالي راح. كاش ولا splash؟